كنستغرب vraiment من البنات اللي هي كتضر راسها. كتكون مثلا هي كانت عايشه في المغرب، تزوجت ديك الراجل هو على برا، جابا لهنا، الوريقات على اسمه، يعني ملي كتقلب ال residencia ديالها كتلقى الاسم ديالو على في ديك الوراق. هذا هو اللي عطاك الوراق، OK. جابك لهنا، بدا كيعنفك، كيضربك. ملي كتهضر معاه كتقول لها سير دعي، كتقول لك انا ما باغاش ندعيه. علاش ما باغاش تدعي؟ لان ما خصنيش نكون ندخل الباه ديال ولادي للحبس، OK. كتطلق منه، ماشي من العنف، كتطلق بطريقة عاديه. كتلقاه انه دا الحضانة ديال الاولاد، حيت هو اللي كان خدام، هي ما كانتش خدامه. دا الوراق، بقات في الزنقه، لا ولاد لا وراق لا حتى شي حاجه. علاش؟ حيتاش ما دعاتش. شوف حبيبه ديالي، انا ما كنقولكش سير دعي الا كان هو ما كيضربك شي ما حتى شي حاجه، ولكن حط قبل عينك ان الا كان كيضربك وكيعنفك راك خصك تمشي تدعي، خصك تمشي تدعي المصلحة ديالك. حيتاش ملي كتطلق منه على طريق العنف، الدولة الاسبانية كتعطيك الوريقات ديالك، ما كاينش الاسم ديالو من اللور. ما كيطلبولكش انك تكون خدامه باش يعطيوك الوراق، ما كيطلبولكش ان يكون عندك فلوس باش تطلبوا باش ب alta ديال la seguridad social، اولا تكون عندك فلوس باش تقدر دير ديك الوراق. فقط لانك امراة معنفه كيكون عندك حق في الوراق، OK. حاجة واحدة اخرى، ملي كتطلق على طريق العنف، الحضانة ديال الاولاد اغلبية كيعطوها لك ليلك، حيت شحال هذه كان القانون كيقول ان الا طلق الراجل من المراة وكان كيعنفها، هذاك الراجل عنده حق يشوف ولادو. دابا غالبا ديال الحالات كيشوفوا ان هذاك الراجل ملي كيكون كيشوف ولادو كيبقى يعنف ديك المراة على طريق ديك العواول. شنو كيديروا؟ كيمنعوا له حتى انه يشوف ولادو، اولا كيعملوا له ان باش يشوفهم يعني mínimo واحد مثلا مرة في سيمانه ولا مرة كل 15 يوم. فحبيبتي، عندك كل مصلحة انك تكون عندك l'avantage كامل انك ملي هذاك الراجل كيضربك وما عندكش الاوراق على اسمك وما خداماش وما عندك والو، عندك غير الولاد، خصك تمشي تدعي حبيبه ديالي باش نتينا تخرج رابحه. راه بركة ديك العنف النفسي اللي عشتي وديك العنف الجسدي، راه من بعد خصك تخسر على راسك les thérapies باش تولي تعالج راسك. À part هادشي هذا حبيبتي، على الاقل ما تخرجي بفين نعدل الوراق وفين ندير شنو ندير وخصني نمشي ن alta هذاك وزق راسك بلا وراق. رجعتي حراقه هنايا على حساب واحد تعدى عليكم، انت ما بغيتيش تمشي تاخذ حقك. Non حبيبتي، خصك تمشي تاخذ حقك وخصك تمشي تدعي وتطلق على حسب الطريق ديال العنف، ماشي تطلق طلاق عادي. ملي كتطلق طلاق عادي، الدولة كتعامل معك كانسانه عاديه، ماشي ضحية ديال العنف. عادية يعني انه الا هو تثبت انه خدام وعنده ال ingresos كثر منك، يعني كيتخلص كثر منك وانت ما خداماش، يقدر يدي لك الولاد ويدي لك الوراق ويخليك في الزنقة مسيبه. وبقى تقول لي عاوتاني ما خصكش تدعي. الا كان كيعنفك كخصك تدعيه، OK حبيبتي.